هتتعب معانا شويه. عايزين نسجل بيانات اسمك بالكامل، واسم امك وابوك واخواتك ونسوانهم وعمامك وعماتك وخالاتك وولاد عمك ونسوانهم، يعني كل عرس له صلة دم بيك. عايز اعرف بيشتغل ايه، بينام على انهي جنب. فهمت؟ فاهم. مش سامعك. انت مش قلتوا الكلام هنا وشوشه؟ ليه؟ مرافقني ايه ابن العرس؟ الكلام ده بره في الصالة، ولا اقوم احط لك حاجة في زورك اخشنهولك؟ يا ابن العرس. بص هناك يا ابن الاحمر، تعالى دغري لقلبك مش مره قلبك موت بالدور. ايه يا انت دي؟ انت دي شركه بتعمل البروسيسورز بتاعت الكمبيوتر في كل العالم. مش هنسيب مصر تضيع يا عيل يا مشخ انت وهو. عاملين ابطال ودين امي نعلقك يدي بيها انت وهو تشوف عذاب عمرك ما شفته. يا ابني تعبتني. تيجي تفكك يا ابن العرس. قلت لك يا عصام، الظباط في الاخر بني ادمين. لما يلاقوا 100,000 ابن متناكه زيك بيهجموا عليهم يعملوا ايه؟ يدوروا يجروا؟ الذنب اللي ماتوا في رقبتك يا عصام. دي دلوقتي يلا حبيبي عايزين ننزل نهتف نقول لبابا. يا عم اخر مره نزلت معاكم الانتخابات دي طلعت دين اهل انت والمعرسين اللي كانوا نازلين معايا دول. افتح بس البتاع ده. قولي بقى مبارك واخترناك بقى وماما سودان بقى. انت فين يا بقالك يومين؟ فين يعني؟ انا قاعد بهوى ربنا انا وعيالي. طب امسك بقى وفوق يا حربي. في شويه عيال مالهمش لازمه عاملين شقق في التحرير وقاعدين مش التحرير فيها وجايبين خيم وقاعدين مع الحريم بتوعهم جوه عاملين ينقروا في بعض. احنا مش قرنيه يا عم حربي. عيال اجانب في بعضيهم عاملين يرطموا بالاجنبي وجايبين كنتاكي ودولارات وبيوزعوا على بعض. مش كده؟ جايين يعملوا ايه يعني؟ عايزين ايه؟ عايزين يشيلوا الريس. رئيس مين؟ مبارك. مبارك بتاعنا؟ ايوه. يشيلوه ازاي يعني؟ يشيلوه يزحوه من على الكرسي. كلام انت. ويجيبوا مين بقى؟ تجيبوا بقى الامريكان واليهود يقعدوا وسطنا وتبقى مليطه. يا ولاد المتنكه. والمصالح تقف والعجله ما تدورش يا عم. يبقى الريس ولا مش الريس؟ الرئيس طبعا. خلاص يلا بقول بينا. لك ايه، ما تجيب بقى حاجه كده يا عم خش يا عم. بقول لك ايه والله